توا en urgence ما يلزمش ينقص الاكسجين على حتى سبيطار في تونس، ما يلزمش ينقص الاكسجين على حتى مريض في تونس. كي نعرفوا نمشيو احنا بيدنا نمشيو نجيبوا الاكسجين، نجيبوا من عند les fournisseurs. On peut pas se permettre هذايا، on peut pas se permettre زاد باش كوننا نخلطنا à quelques heures près. معناها on peut pas se permettre de dire que راهو في ظرف 6 سوايع، كان les informations encore une fois صحاح اللي قاعدين يجيب، معناها ما نجموش نقولوا اللي احنا بعد 6 سوايع ينجم يوفى علينا الاكسجين. On ne devait pas arriver à cette situation-là, quelles que soient les conditions. Donc, ماذا بيا نشوفوا تعطيوني une présentation de la situation telle qu'elle se présente توا. ماذا بيا نفهم بالضبط شنو اللي عندنا، وين ماشيين، وشنو اللي لازمنا نعمله. اهلا، عسلامة. حبيت نعمل الفيديو هذا من سبيطار ماتر بعد الاحتقان اللي صار اليوم، ومن بعد النداء الاستغاثة، ومن بعد الفز، معناها خليني نقول والله واحد ما عادش منجم متكلم. معناها اللي صار الحق اللي وجعنا برشا، وجعنا برشا برشا، نواب ومسؤولين واطارات ومنظمات، اللي حتى في الصفحات. معناها اليوم نشكر زملائي والاصحاب الكل اللي تفجعت على اهالي ماتر، ونحب نطمنهم، نقول لهم ان شاء الله ان شاء الله ثم تفاعل قاعد يصير، que ce soit مع الإدارة المركزية اللي احنا توا في اتصال بها، أو مع تعهد اللي خذاه والي بنزرت. سامحوني، ثم شكون كلمني. بالله ما كلمني حتى نكمل الفيديو نتاعي. انا من الفيديو هذا نحب نحمل المسؤولية للمدير الجهوي للصحة اللي خلى وضع السبيطارات في بنزرت بالكيفية هذه. سيد المدير اللي للأسف ما نشوفوهش في زيارات ميدانية، ما يعرفش عنا وش ما عناش. احنا كنواب في كل جلسة، que ce soit في المجالس الجهوية أو على مستوى الوزارة، les besoins تاع سبيطاراتنا موجودين، ندافعوا عليهم في الجلسات، في حضورنا على مستوى جهوي. لكن السيد اللي يسهر ويعطيوه مسؤولية انسانيه قبل ما تكون مسؤولية اخرى، يلزم يعرف شو عنده في السبيطارات، ويلزم يعرف الطب قداش عنده في كل مستشفى، قداش عنده من طبيب، ويلزم يعرف شو عنده des équipements، ما يخليش العباد تمد يدها. اليوم نحب نشكر، بارك الله فيهم، كل رجل اعمال، كل مجتمع مدني، كل حزب عاون، كل مواطن بسيط، كل حانوت مد يده عاون. لكن راهي دور الدولة هذيا، ما تنجموش تعوضوا المؤسسات، ما تنجمش يعوضوا المجتمع المدني. هيبة الدولة اليوم اللي لوجوا عليها في مسؤولين كيف هكا، في مسؤولين يخليونا نساسيو، يخليونا نطلبوا ونمدوا يدينا باش يعزوا لنا مستشفياتنا، ويخليوا المواطنين يبكيوا على اهلهم ويستغيثوا. معناها اليوم سبيطار ماتر بعراقتها بتاريخها يصير فيها هكا، لانه سيد وين يخطوا الاستباقيه؟ عندنا 5 و6 شهور نقولوا راهو باش نوصلوا للحالة هذيا، رانا باش نوصلوا ما ثماش اكسجين. راهو يا سيد المدير الجهوي ما ثماش طب، راهو اليوم الاطار الطبي ça y est، راهو ما ثماش فرمليات. اليوم نجي نحكي معاه نقول له اعمل عقود، عنده ميزانية سيد، مش انا عندي ميزانية نايبه. يقول لي ليه دوركم انتم؟ اي احنا دورنا نوصلوا صوت، وانت ما تجتهدش. احنا نقولوا كل يوم ونمشيو من بلاصة لبلاصه ونكلموا في الوزراء، وانت اللي عندك ال budget ما تعرفش اولويات كل سبيطار قداش يستحق، هذا يستحق قداش من طبيب، قداش من اطار شبه طبي، des aides-soignantes اليوم بطاله في ماتر، des ouvriers قداش منه، طبيبه تبكي في 40 مريض كوفيد. اليوم مع مدير السبيطار مات ساقيه مسكين الواحد ويبكي. شنو هي l'image اللي قاعدين نعد؟ انا نداء اليوم لوزير الصحة يتحمل مسؤوليته ويمشي يهبط يشوف المسؤولين اللي حاتهم. المسؤول اليوم ماهوش مالي بلاصتو ومش قادر يفك يسكر جهته ويسكر مستشفياته ويلقى حل يتصرف هو في الاطار الطبي. نعرفوا. نعرفوا مانيش انا، هي وضعية c'est un cumul ومن سنوات المنظومة الطبيه، لكن كانت عندنا فرص باش ننقذوا، باش ما نوصلوش للدرجة هذه وما نضحكوش عالم كامل علينا، ما نضحكوش العباد اللي العباد اللي والبلدان اللي كانت ورانا اليوم سبقتنا. معناها هذه الحق حق دستوري، راهو الصحة يهديكم ربي حق دستوري، تنحي لي كل شيء القطاعات الكل وتعطي. اليوم سيد رئيس الحكومة يلزمك تهبط انت بيدك المستشفيات، تشوف شو عندك، تشوف شي يعاني والمواطن. اليوم طبيبه تقول لي قاعدة نخير بين البو وبين الطفل، معناها يا ننقذ البو. عليه النفس، قالت لي هزيه روحي بيه، قالت لي لا عنده مراة، معناها كل يوم نسي نسي هما ما همش لهنا ياسر ياسر vraiment vraiment يلزم نلقاو حل توا. ما عاد بها وين، ما عاد بها وين. اهبطوا يا مسؤولين، يا وزارة الصحة، اهبطوا لل terrain، شوفوا هالكوارث اللي يجريوا في المؤسسات، شوفوا اش قاعد يصير في المستشفيات، شوفوا شنو هي مسؤول 10 سنين و20 سنة ما قدمش الإضافة وما عمل حتى شيء، طالبين منه باش ينقذ لكم أرواح بشرية. شنيا مدير سبيطار اليوم في متر يبكي، وصل يبكي، ما عادش راجل قادر، عيط قال تعزوا سبيطارات. وينو مديره جهوي اللي باش يوصل صوته؟ وينو اللي باش يضرب عليه؟ أنا شكون باش يضرب عليه؟ شكون احنا نحاسبوه؟ احنا من اليوم باش نحاسبوه. les recrutements اللي تجي لولاية بنزرت يلزم تتوزع للمناطق هذيا، المناطق الداخلية اللي ما عندهاش couverture نتاع.